तो मेरे अजीज़ों, आइए अब वक्त आया है कि हम उस्ताद तजवीद व क़िराअत दारुल उलूम फलाह दारन तरकेसर महबूबुल क़ुर्रा हज़रत क़ारी अब्दुल अज़ीज़ साहब फ़लाही दामत बरकातुहुम की खिदमत में दरख्वास्त करते हैं कि अपनी तिलावत से हम सबको महसूस फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد يا رب. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون. ما شاء الله. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب. ما شاء الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ما شاء الله. أحسنتم وزينتم ما شاء الله. ادخلوها بسلام. سلام يا سلام. سلمنا يا رب. ما شاء الله. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ما شاء الله. ما شاء الله. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون. ما شاء الله. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ ما شاء الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ما شاء الله. أحسنتم وزينتم يا أستاذ. ما شاء الله.
ادخلوها بسلام الله ما شاء الله. ذلك يوم الخلود ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. جميل جدا ما شاء الله. جميل. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ما شاء الله. وفقنا يا رب. ما شاء الله. أحسنتم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. الله. تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم. ما شاء الله. وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون. ما شاء الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. ما شاء الله. ديت. ما شاء الله. وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. ما شاء الله. أحسنتم. ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله. واستمع يوم ينادي
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون. ما شاء الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ما شاء الله. هنداوي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الشاوي ما شاء الله. ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله. أحسنتم وزين. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله. أحسنتم وزينتم. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم.
ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وزينت، ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله، ما شاء الله أستاذي، ما شاء الله، جميل جدا جدا. ما شاء الله. في الحقيقة إن بتلاوة شيخنا المكرم عبد العزيز الفلاحي حفظه الله ورعاه قد تحركت قلب شيخنا الفاضل ضيفنا المبجل سماحة الشيخ عبد الناصر سعد، إن قلبه أيضا قد تحرك بهذه التلاوة. ما شاء الله. فتقبل الله تلاوة ضيفنا المبجل ما شاء الله قبولا حسنا.